السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة فاطمة أم لينا. اليوم غادي نشارك معكم واحد الخريجة فريدة من نوعها، نهار ديال الغابة. هاد النهار كاع الهبال وكاع الروتين ديال العام كامل خرجناه في هاد النهار هذا. المهم لالا هنا وصلنا، درنا الفطور، عمرنا اتاي على العواد، ودينا معنا شوية ديال الملاوي من الدار والرزيزه طايبين وكيكه بالزرع وكيكه العادية. المهم دابا نحط لكم الفيديوهات ديالهم، راني صورتهم، غادي نحطهم لكم في القناة باش تشوفوهم، ديال كيكة ديال الزرع وديال العادية راه كلشي كيعرف، وديال الزرع راه زوينة للناس اللي دايرين الريجيم راه زوينة. هنايا لالا عمرنا براد ديال اتاي على العواد وسخنا الرغايف اللي جبت على العواد هما والرزيزه، وحطينا لالا الفطور وفطرنا. لحقيتاش مشينا مع ديك 11 ديال النهار، وصلنا الدراري فطرناهم. من بعد لالا ندوزو للغدا. المهم هذا هو الفطور ديالنا، اتاي، رزيزه، الملاوي، كيكة، الشكلاط، دينا الزيت، ونسينا البنات الطبلة ما ديناهاش، وهذوك الصنادق كنا جلسنا عليهم في الهوندا راهم نفعونا. الغدا البنات دينا معنا شوية جناوح مشرملين والكفته. هذوك فكرة البنات اللي بغات تمشي للغابه وعرفتي الجناوح تيجيو مشرملين مشويين خطيرا في الماكلة. هنايا البنات رحنا كنغسلو في المواعن، واش كيطيب الملاوي كنغسلو المواعن ديال الفطور، وهنايا كنطيبو في الغداء، عفوا البنات كنطيبو في الغداء. هنا البنات دينا معنا شلاضه بالخضره، خيزو بطاطا والروز مسلوقين والباربه، وعاد شلاضه بالبصله ومطيشه والكروم خضر وموف وفوكوس والخيار والزيتون. المهم غديوه زوينة. دزنا لالا الكسكروط، ديت معايا العجينة من الدار، عجنتها وديتها معايا، درتها في ميكا وديتها حتى الغابة، ودينا المقله ودرنا الملاوي على العواد. يا البنات جاو خطيرين في المذاق، عرفتي نوصف لكم حتى نعيا، ولكن الذوقه ديالهم غزالي حيت طيبين على العواد كيجيو زوينين. المهم البنات راني في الغابة ديبانيت راسي، لحقيتاش ماشي في الدار، ورقتهم غير في بلاطو، ديت معايا المقله الثقيلة، ديت معايا شوية الزبدة ما ذوبتهاش، غير ديتها هكاك درتها في الوسط، وشوية الزيت. المهم ورقتهم ولويتهم جاو زوينين. المهم هي المشاركة وتكالوا، والله ما شاطت فيهم. هنايا هنا كنخبزهم على العواد، ماشي على الفاخر، على العواد. راه فرق ما بين الفاخر وما بين العواد. العواد كيعطي فيهم واحد النسمه زوينة، ماشي بحال الفاخر. المهم البنات راني كنديباني راسي سواء على العواد ولا على البوطه، مهم مديباني راسي. هنا المقله مايلة ليا، كل مرة كتزلق ليا الملويه وكنعاود نردها. جاو زوينين البنات، لا المذاق ولا الشكل، والله الا زوينين. جربوها البنات، ديو الملاوي وطيبوهم في الغابة راه غادي يعجبوكم، واخا فيهم شوية ديال التماره، ولكن راه كتعيشي واحد الجو زوين، انك تطيبي شي حاجة مختلفة في المذاق ديال على ديال الدار. ها هما الملويات، تقريبا شي 7 الملويات ولا 8 اللي صايبت، تكالو كاملين. بقات منهم غير وحده جبتها لولدي، كان طالبني كيقول لي الوالدة الا طيبتي الملاوي في الغابة جيبي ليا معاك. déjà البنات كنت كنمشي مع الوالد الله يرحمه، وكنت كنصايب الملاوي في الغابة، نطيب الكسكسو في الغابة. من ديك المرة ما مشيت، راه دابا 3 سنين باش توفى الله يرحمه ويوسع عليه. من تما ما مشيت للغابه حتى لدابا، عاد مشيت درت نفس الروتين اللي كنت كندير. المهم هنايا جاو عندنا الرجال، جاو عندنا باش غيديونا، جابوا لينا كرواسه والحلوه وجاو لعندنا باش يديونا، وحنا راجعين هنايا داروا معنا كاسكروط. ومن بعد بقينا حتى ظلام الحال، واحد الجو زوين البنات الله الا من 11 وحنا تما تقريبا حتى ظلام الحال، شي 9 هكاك عاد قلعنا. الدراري ما سخاوش باللعب، وتا احنا راجعين البنات. مشينا غير الغابة ديال سيدي حيا اللي انا كنسكن في الصخيرات، ومشينا للغابه سيدي حيا ولا هي زوينة الصراحة. هذه الطريق ديال تمسنا. المهم حاولت نصور لكم شوية الطريق باش ما عرفتش، قلت ربما اللي ما عارفش ولا شي حاجة يقدر يشوف راه يقدر يشوف الطريق اللي كتدي ليها. حنا مشينا من الصخيرات ودرنا على الرومبا ديال عين عتيق، ومشينا نيشان حتى الغاب، دزنا على تمسنا حتى الغاب. اش غنقول لكم البنات، واحد النهار وغزال. يلا كملوا la vidéo، تهلاو في راسكم، واللي شافت الفيديو ديالي تخلي لي شي بصيمة. شكرا لكم البنات، راني كنقرا les commentaires ديالكم، شكرا لكم على الدعم ديالكم، وكنتمنى تزيدوا تدعموني، تزيدوا تدعموني باش نعطي اكثر ويوصلكم الجديد.